ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم في قناة المتواضعة عالم دعاء عسقلاني. القناة دي بديلة للقناة الاساسية بتاعتي دعاء عسقلاني، لان اليوتيوب قفلها لي لان كنت بدعم القضية وبدعم اخواتنا، فقرروا انهم يقفلوا لي القناة. اتمنى ان انتوا تشجعوني في القناة دي زي ما كنتم مشجعيني في القناة القديمة اللي قبل كده، علشان نرجع نقدم كل الحاجات الحلوة اللي كنا بنقدمها ونعمل ريفيوهات اكتر عن منتجات اكتر بكتير. اول حاجه كده مبدئيا، طبعا انا غبت فتره طويله، فقلت لازم لما ارجع لكم كده ارجع لكم بفيديو تقيل، يعني مش اي حاجه والسلام، لا لازم كده فيديو يليق بيكم. تعالوا نشوف النهارده عندنا منتج جديد انا جبته واستعملته، وطبعا الناس اللي متعوده معايا في القناه عارفين ان انا مش بنزل اي ريفيو عن اي حاجه غير لما اكون استخدمتها مره واتنين علشان اقدر اقول رايي فيها بكل مصداقيه. طيب الجهاز اللي معانا النهاردة او المنتج اللي معانا النهاردة ده عبارة عن مكنسة. طيب ايه الفرق بينها وبين اي مكنسة تانية؟ لا، في فرق وفرق كبير كمان. المكنسة دي بتكنس السجاد وبتكنس الارضيات زي اي مكنسة عادية، وكمان ممكن تغسل السجاد وتغسل الانتريهات وتغسل المراتب وتغسل كل الحاجات اللي هي ممكن تتغسل، بتغسلها برضو المكنسة دي. فهو الحلو فيها والجامد جدا فيها انها جهازين في جهاز واحد، يعني مش هيبقى عندك كركبة، مش هيبقى عندك اكتر من جهاز. ولو مساحة المكان عندك صغيرة هتعرفي تحطيها في مكان ما بتاخدش حيز لان حجمها متوسط. لما جيت دورت على المنتج ده، دورت على حاجة يكون بتتوفر فيها 3 عناصر مهمة بالنسبة لي. السعر بتاعها يكون كويس، الحجم بتاعها يكون متوسط ما يكونش كبير وما ياخدش حيز من المكان، وفي نفس الوقت كمان الأداء بتاعها يكون عالي. فطبعا لقيت منتجات كتير جدا، في حاجات الحاجات اللي ممكن نلاقيها حجمها كبير وحجمها والأداء بتاعها عالي، بيكون السعر بتاعها يعني غالي جدا ومش في امكاني ان انا اجيبها. في حاجات تانية كانت سعرها بسيط جدا، بس في نفس الوقت برضو ادائها كان يعني على قده كده، ما كانتش ادائها كويس. فدي تعتبر الفئة المتوسطة في السعر وفي الحجم، بس الاداء بتاعها اداء عالي وممتاز جدا لانها 2000 واط. طبعا اهم حاجة بندور عليها في الجهاز لما نيجي نشتريه الوات بتاع الجهاز. الوات بتاعها كان 2000 واط. طبعا احنا زي ما انتم شايفين اهو عندنا لونين على الكرتونة بتاعة الجهاز، في عندنا لون ابيض في اسود، وعندنا لون ابيض في فيروزي. طيب في فرق بين الاتنين؟ في فرق بين الاتنين، لان كل واحدة فيهم عبارة عن واط مختلف عن التاني. يعني اللي هي الابيض في اسود الواط بتاعها اقل من اللي هي الابيض في الفيروزي. تمام. فانا جبت اللي هي الواط الاعلى علشان محتاجة انها طبعا المكنسة هتقوم بوظيفتين، فلازم يكون الواط بتاعها عالي علشان اضمن افضل اداء وافضل نتيجة اخدها من المكنسة دي. ما ننساش طبعا نحط اللايك، ولو انتي اول مرة تتفرجي عليا، انا دعاء عسقلاني. القناة بتاعتي بتتكلم عن ريفيوهات وعن حاجات كتيرة قوي في البيت تخص ست البيت، ولو عندك اولاد برضو ممكن هتستفيدي معانا في القناة بتاعتي. فان شاء الله تكون الفيديوهات بتاعتي خفيفة عليكم ونستمتع كده مع بعض بإذن الله. تعالوا بقى نشوف النهاردة الفيديو كله بيتكلم عن محتويات المكنسة. يعني احنا مش هنتكلم عن تشغيلها ولا طريقة تشغيلها، كل الكلام ده هشرحه لكم في فيديو تاني علشان الفيديو ما يطولش مني. هنتكلم عن كل حاجة وطريقة تشغيلها بالتفصيل في فيديوهات تانية ان شاء الله، في فيديوهات الروتينات بتاعتنا. بالنسبة للمكنسة طبعا كل حاجة مرسومة على المكنسة من بره، هي بتشتغل زي ما قلنا، يعني ممكن تشفطي بيها التراب عادي جدا، وبعد كده ممكن تغسلي بيها او تشفطي بيها المية، فبتشتغل على يعني الناحيتين زي ما بيقولوا. طبعا حجمها زي ما قلنا حجمها مش كبير جدا، لا حجمها متوسط، جميلة جدا، والقوة والأداء بتاعتها عالية.
دلوقتي هنفتح العلبة مع بعض وهنشوف من جوه المحتويات بتاعتها، بس ما تتخضوش، هي ما شاء الله الملحقات بتاعتها كتيرة جدا، لدرجة ان انا كنت كاتبة على كل جزئية، يعني حاطة ورق صغير كده على كل جزئية علشان اعرف افرق بينهم، لان الحاجات بتاعتها كتير خالص. غير المكنسة العادية يا دوب اللي هي كام غيار بيجي معاها كده. فهنشوف دلوقتي بالتفصيل الاجزاء اللي هي الخاصه بالاتربه، والاجزاء الخاصه زي ما قلنا اللي هو غسيل السجاد او غسيل الانتريه او الستاير او اي حاجه انت عايزه تغسليها. يلا بينا ندخل بقى على الفيديو ونبدأ مع بعض. نبدأ بسم الله ونشوف محتويات الجهاز بتاعنا. زي اي مكنسة، في عندنا الذراع اللي هو الستانلس اللي بيطول وبيقصر، زي ما انتم شايفين بنطوله وبنقصره على حسب ما احنا محتاجين. في الاوبشن ده يعني موجود. بعد كده عندنا الخرطوم اللي هو يعني اللي بيتشفط فيه الاتربه وكده، بس انا حسيت ان نوعيه الخرطوم ده اعلى بكتير من المكنسه العاديه اللي هي عندي، علشان طبعا انه يعني بيبقى فيه مهمه مزدوجه اللي هي الاتربه وللميه. ده الوش العادي اللي هو بنكنس بيه الارضيات والسجاد، وزي ما انتم شايفين في الزرار اللي انا بدوس عليه ده اللي بيطلع الفرشه وبيدخلها تاني، علشان لو عندك سجاد فيه وبر او كده بتشيل الوبريات في الفرشه دي. وكل حاجه مكتوب عليه يعني مرسوم عليها زي الارشادات كده او الرسومات اهو جنب الزرار في الجزء اللي هو بتاع الفرشه، والجزء التاني اللي هو لما تيجي تستخدميها علشان السيراميك او الارضيات من غير ما تكوني محتاجه الفرشه. طبعا عندنا في جزء هنا انا بالنسبه لي ده جديد، لو في حد فيكم عنده في المكنسه بتاعته العاديه الجزء ده يا ريت يكتب لنا تحت في الكومنتات. الجزء ده شايفين بنحطه، بنشيل الجزء الرمادي وبنحط الجزء الشفاف ده في ناحيه مفتوحه والناحيه التانية مسدوده. طب ايه مهمه الجزء ده؟ الجزء ده لما تكوني مركباه ورايحه بتشفطي الارضيات وعندك مثلا خاتم ضايع او حاجه ضايعه، ما تتاخدش وتدخل جوه على التانك بتاع الاتربه، لا تتحجز في الحته الشفافه دي، وتقدري بعد كده تخرجيها بمنتهى السهوله بدل ما تروح في الاتربه. عندنا الجزء ده خاص للعب بتاعه الاطفال مثلا، او الاجزاء الصغيره لو عندك اطفال وبيلعبوا بحاجات ورميينها في كل مكان كده، فالجزئيه دي حلوه جدا. يعني المكان بتاعها واسع بيدخل القطع الصغيره. خلصنا الجزء اللي هو بتاع الاتربه، ندخل على الجزء التاني اللي هو بتاع الحاجات اللي هي هتستخدم فيه، اللي هيكون فيها الجزء ده فيها ميه وسوائل وكده. الجزء اللي انتوا شايفينه ماسكاه في ايدي ده اللي لونه ابيض، ده بتاع المراتب. شايفين السنون اللي فيها دي اللي لونها فيروزي، دي سنون سيليكون، بس مش سيليكون من اللي هو التخين، لا سيليكون يعني ايه ناشف شويه بس مش ناشف قوي، علشان ما يجرحش المراتب ويبوظها ويعمل فيها زي فتل كده. الجزء ده الخرطوم ده بيتركب في الخرطوم الاساسي بتاع المكنسة، وفي زي ما انتوا شايفين كده خرطوم رفيع خالص بتعدي فيه المية، وفي ناحيتين بيتركب ناحية في الخرطوم وناحية في المكنسة. هبقى اوريهولكم بالتفصيل ان شاء الله لما نيجي نستخدمه. وده عندنا المسحوق بتاع المكنسة. المسحوق ده عبارة عن عبوتين، عبوة فيها المسحوق اللي هنغسل بيه، وعبوة تانية بتكون فيها مانع تكوين الرغوة، علشان الرغوة لما بنستخدم مسحوق فيه رغوة ده بيأثر على الموتور بتاع المكنسة وممكن يبوظها. وكل حاجة مكتوب شايفين يعني حتى العلبة عليها الكتالوج ازاي تستخدميه وتحطي فين الاماكن اللي تحط فيها المسحوق ومانع الرغوة، الاماكن بتاعتهم بالظبط فين، علشان ما تبقيش محتارة وانتي كل حاجة موجودة، كل حاجة عاملين حسابها. الجزء الصغير اللي انا بوريه لكم ده الايد ده او الذراع ده بتاع غسيل الانتريهات. طبعا هو صغير علشان تعرفي تتحكمي فيه وعلشان يدخل في الاماكن والزوايا الضيقه،
لما تيجي تنضفي. طبعا انتوا شايفين اهو جبت الذراع التاني ده بتاع السجاد. شايفين الجزء الطويل ده اللي انا ماسكاه بايدي اهو، ده اللي بينزل منه الميه على الجزء الاسود ده. هوريكم كل حاجه ان شاء الله لما نيجي نستخدمها بالتفصيل. وطبعا الملحق ده او الجزء ده لو عايزه عندك مثلا سجاده فيها وبر من اللي هي الشعر الكتير ده، بنستخدم الجزء ده علشان لما نيجي نغسلها. الجزء ده بنستخدمه للابواب الالوميتال وللشبابيك الالوميتال بتاعه البلكونات الكبيره، علشان فيه زي الكاوتش كده بيسحب معانا الميه وفي نفس الوقت بينظف. طبعا هم شكلين متقاربين جدا. طبعا وريت لكم الجزء ده في الجزء بتاع الاتربه، هما الاتنين فيهم شبه من بعض، بس الفرق ان ده فيه كاوتش والجزء التاني فيه زي شعر كده. طبعا نيجي هنا للشكل بتاع المكنسه، احنا شفنا الملحقات، نيجي بقى للجزء بتاع المكنسه. ده زي كتالوج كده مكتوب فيه لغات كتيره جدا، وفي الحاجات اللي هي بتبقى جايه مع المكنسه اللي احنا شفناها. تعالوا نشوف مع بعض دلوقتي شكل المكنسه من بره والزراير بتاعتها. عندنا زرارين كبار جدا، الزرار بتاع الباور والزرار بتاع الفيشة. طبعا ده موجود في كل المكانس العادية، مفيش اي مشكلة فيه، وكل حاجة هتلاقوا فوقيها زي رسومات توضيحية كده. بعد كده عندنا الزراير بتاعة السرعة، نعلي السرعة ونقلل السرعة. عندنا من مينيموم لغاية 4، بنبدأ نعلي ونوطي السرعة زي ما احنا عايزين، مفيش اي مشكلة في الموضوع ده. بعد كده عندنا اللمبة دي زي ما انتوا شايفين، دي بتاعة التانك لما يتعبى اتربة تروح تنور باللون الاحمر. الزرار ده بتاع المضخة بتاعة المية، علشان لما نبدأ نحول المكنسة من الخاصية اللي هي بتاعت انها تشفط اتربه هنبدا نغسل بيها. المكان اللي انا فتحته ده عباره عن المكان اللي بنحط نيجي فيه بقى الجوانب الخرطوم بتاع الميه. كل مكان فيها مستغلينه صح وحاطين فيها حاجات مفيده جدا. هنا عندنا الفلاتر بتاعه المكنسه، هنلاقي فلاتر كتير جدا جواها، يا دوب بس بتتغسل بشويه ميه وتسيبيها تنشف، بتبقى فله وترجع تاني جديده زي الاول. الناحيه التانية فيها برضو مكان بيتفتح اهو، بنفتحه من الزرار عادي. برضو في ملحقات عندنا اللي هم موجودين في اي مكنسة عادية، اللي هي بتاعة الانتريهات وبتاعة الشبابيك والشيش وبتاعة الزوايا الرفيعة. دول طبعا الثلاث قطع دول موجودين في اي مكنسة عادية تانية، يعني لما بتيجي تشتريها بتلاقي فيها القطع دي. والمكان ده بيتقفل تاني عادي، وبيتحطوا جوه بيرجعوا تاني مكانهم، فما بيبقاش فيه اي زوايد او فيه اي حاجات باينه يعني في الشكل الخارجي تبوظ الشكل بتاعها. هنقفلها ونروح بقى نشوف باقي الجسم بتاع المكنسه بتاعتنا عباره عن ايه. نيجي بقى للجزء الخلفي بتاع المكنسة. زي ما انتوا شايفين في الفيشة، طبعا معروف المكان بتاعها، السلك بتاعها طويل جدا ما شاء الله، حوالي 15 متر. فيعني تعرفي تتحركي بيها في نطاق واسع جدا. الزرار اللي انا دوست عليه ده هو اللي بيفتح الغطا بتاع المكنسه، يعني لو حاولتي تفتحي الغطا من غير ما تدوسي على الزرار الرمادي ده مش هترضى تتفتح معاكي. عندنا جوه في تانكين، التانك الكبير ده وعندنا تانك تاني اصغر منه. التانك الكبير ده شايفين الفتحتين دول، الفتحتين دول اللي بيدخل منهم التراب والميه. ادي عندنا برضو التانك الرفيع ده، هنشوف دلوقتي شكل كل واحد فيهم. طبعا الجزئين اللي انا بشاور لكم عليهم دول اللي بيدخل منهم الميه والتراب، وطبعا في زي كاوتش اسود كده علشان يمنع تسرب اي حاجه تدخل سواء تراب او ميه. كل ما بنتحرك بنلاقي فلاتر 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 فلاتر. طبعا في جزء كده يعني زي جزء بيقسم التانك الكبير ده. في عندنا الجزء ده فيه
زي الكيس اللي هو بتاع المكنسة العادية اللي هو بتتجمع فيه الأتربة، وممكن تخرجيه وتستقبلي الأتربة في التانك نفسه. الجزء اللي انا بحطه ده بيقسم التانك لما نكون جايين بنستخدم الجزء اللي هو بتاع المية، بيقسم التانك علشان لو في حاجات صلبة دخلت عندك بيفصل المية عن الحاجات الصلبة. وشايفين التانك ليه ايد كده برضو، يعني دي حاجة جميلة جدا. التانك ده بقى هو العيب بتاع المكنسة، العيب الوحيد اللي انا شايفاه في المكنسة لغاية دلوقتي. التانك ده حجم التانك ده صغير جدا، لانه ده اللي بنحط فيه المية لما بنيجي نغسل السجاد او الانتريه. لو عندك سجادة كبيرة هتضطري ان انت يعني تعبيها اكتر من مرة. ده بس العيب الوحيد اللي فيها، غير كده هي ممتازة جدا. لو وصلتي لغاية هنا ما تنسيش تعملي لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة اللي بننزلها. وما تنسيش تكتبي لي في الكومنتات تحت وتقولي لي ايه رأيك في الفيديو. نورتوني الحبة الصغيرين دول، وان شاء الله هحاول ما اتأخرش عليكم في فيديوهات تانية.